السلام عليكم، امسية طيبة البنات. جيناكم بال live ال deuxième، live درناه لكم البارح وال live ال deuxième اللي قلنا لكم ندير لكم ال live ال deuxième. رانا ديمارينا، ما شاء الله السلعة اللي دخلتنا ما شاء الله. هاي البنات ال partage، اطلعوا معنا البنات وال partage وال partage. هاي البنات ال partage وال partage وال partage. وراهم البنات، هاي اطلعوا معانا، بارطاجيونا ال live ال maximum. هاي خواتاتنا، سلعة تاع اليوم الله يبارك، سلعة ما شاء الله. خواتاتنا راهي سلعة تدخل وبقوة وبقوة وبقوة. هاي بارطاجيونا ال live، خلي الناس تستفاد، خلي الناس تتمتع. بارطاجيونا ال live ال maximum. اعطيكم الصحة، صحة، ميرسي النور، ربي يحفظك. سلام سلام. هاي ال partage قوة، موديلات تاع اليوم ما شاء الله، الله يبارك. ردوا علينا، قلت لنا قول لنا الاسعار، وين نقول لكم الاسعار اختي العزيزة، تستاهلي كل خير. هاي ال partage راكم في 130. هاي اطلعوا وطلعوا وطلعوا، سلعه راهي تدخل اليوم سلعه، وغدوه سلعه، والبارح سلعه، وكل يومين سلعه. هاي بارطاجي وال live ال maximum، اعطيكم الصحة. بارطاجيونا ال live ال maximum بان ديماري. وهاي خواتاتها ربي يحفظك، voilà يعيشك، ميرسي اختي العزيزة. انا زدنا ركبنا لكم un climatiseur اخر اليوم، باركوا لنا جماعة climatiseur، انا زدنا ركبنا لكم واحد اخر. تما ال magasin راه ولات فيها زوج climatiseurs كبار تاع الجوامع خواتاتي، باه ما تجيكمش سخانه الصيف وذاك. ها اخي شتو خاطرش بزاف الناس يجيونا الغاشي وذاك يريكلاميو على السخانه وذاك، وواحد فريد ولا ما يكفيش. انا درنا زوج، ها هو ال deuxième انا خلصناه ركبناه البارح، الله يبارك راه يبرد ما شاء الله. ها climatiseurs الكبار خلاص، والاخر ها ورا من هي مقابلو، شتوهم عندنا deux climatiseurs كبار، ها ورا الاخر صحيت. وهكذا بيجيو خواتاتي ان شاء الله ما يلقاوش سخانه يا اخي خواتاتي. هاي ال partage وال partage وال partage البنات. صح نبداو بسم الله، نبداو بالمحبوبة الملايين اللي راهم يستناو فيها، راهي دخلتنا خواتاتنا العباية اللي راهي مدايره حال الله يبارك، اللي راهم يستناو فيها راهي disponible. طلع على الحزام تاعها وهبط صحيت. voilà موديلات تولهوا الله يبارك، تولهوا les couleurs اللي زادوا دخلوا فيها ما شاء الله. خواتاتنا اللي راكم تستناو في العباية اللي مدايره حاله راهي disponible. voilà ودوك نديكلاريو ال live الرابحة تاع البارح، ال live اللي فات خواتاتنا، دوك نديكلاريو الربحه تاع ال live البارح يا اخي. وزيد تبارطاجي وديري j'aime commentaire، غدوه ان شاء الله كي نديرو live اخر رانا نديكلاريو الربحه تاع اليوم يا اخي. j'aime commentaire partage، voilà باه تربحي معنا في مسابقة تاع قسيمه 300,000. خواتاتنا تولهوا les couleurs، كولارة تنسيك في كولارة، عباية ما شاء الله ال noir اللي تحبوها كل بقوة الله يبارك. تولهوا ال marron، تولهوا الله يبارك، كولارة تنسيك في كولارة، عباية ما شاء الله. كاين الباج هذيك وكاين ال beige clair، هذيك هي foncé شوية صحيت. ال vert oui حاضره، تولهوا les couleurs، تولهوا ال beige clair هذه وكاين les foncés. خواتاتنا فيها الله يبارك les couleurs واحد 12 لون صح. كاينه ثاني ال fleuri، واو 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 واو، عباية تتمتعي اختي وتتقلشي ب la qualité خواتاتنا. تولوا les couleurs صحيت، اكولارة تنسيك في كولارة خواتاتنا، اتولوا الله يبارك. voilà اكولارة تنسيك في كولارة، هذه اللي وصلنا عليها ظلوا هبلونا عليها، وراي العباية وراي العباية وراي العباية راهي disponible خواتاتنا اللي كل يوم تجيونا عليها راهي disponible. اتولوا الله يبارك، trois pièces فيها الحزام والخمار تاعها واسمه، هاي trois pièces جاية، والالوان الكولاره اللي تحبيها كاينه صح. روحوا دوكا لل gilet خواتاتنا، اتولوا الله يبارك. ال gilet هذا gilet روعه صح، دوري شوف الله يبارك، هذا هو طويل خواتاتنا، اتولوا الله يبارك، طويلة طويلة خلاص من المليح. ال prix تاعو راهو 240 الف فقط، عنده برومود تولوا الله يبارك. ال prix تاعو ارض، عنده promo super qualité 240 الف خواتاتنا. اتولوا ما شاء الله les modèles، سلعه اللي دخلتنا راهي الله يبارك بقوة، والسومه ارض ارض ارض، خيراتك يا ربي. motif اخر هذا، هاي ال partage وال partage j'aime commentaire خواتاتنا، بعد كي بارطاجي و j'aime commentaire تربحي معنا قسيمه شراء تاع 300,000 هكذا. j'aime commentaire partage تربحي معنا قسيمه شراء 300,000. voilà هاتوا له motif ينسيك في motif خواتاتنا gilet، زيد عقب لهم. voilà تولهوا les couleurs. اعطيكم الصحة والله اللي طلعوا معنا هذا البنات. صحيح، ان شاء الله تربح، ان شاء الله اختي تربحي ان شاء الله. ودوك نديكلاريو الرابحه، دوك على المباشرة نديكلاريو الرابحة تاع ال live تاع البارحه. voilà زيد اتوله، الله يبارك les designs بزاف. شوف كيفاه تجي هذه، يخا الله يبارك، موديلات قمه. هذيك يجي فيها la fente تتول، هذه ماهيش طويلة بزاف، الموديل ما يجيش طويل بزاف، فيها petite fente. ويعطيك الصحه، روعه، علامه، سلعه علامة خواتاتنا. تولوا الله يبارك، هذه في ال blanc، شفتوها blanc وتجي fleurie بال gris، تقتل ثاني. موديلات الله يبارك، تتقلشي وتتمتعي وتدعي لنا دعوه الخير. وهذه في ال blanc uni، صحيت. voilà، وال prix تاعهم هذو خواتاتي على بعضهم كلها 240 الف على بعضهم اكل خواتاتنا. هاتوا له الله يبارك la qualité، تولو هاتوا له la qualité والسلعه خواتاتنا. صحي، تعطيك الصحة الفحل، la qualité والسومه الله يبارك روعه. صح، نروحوا دركا les ensembles، نعتلم l'ensemble اللي دخلونا هذه. صحيت، انا نمشي لكم بشوية بركة وتجي كل الخير كاين، غير بارطاجيونا live خلي الناس تستفاد. l'ensemble rose bonbon فيه les couleurs، يجي large سروالو ساموراي. صحيت، واللي كاتو manches تاعها large، فيها les couleurs. شفتوها كيفاه تجي هذه اللي كاتو، ها باهيه بزاف بزاف بزاف. صحيت، voilà صحيت، هذو les couleurs تاعها يا اخي. اعطيكم الصحه، بارطاجيونا ال live اليوم الله يبارك. جاونا الزبائن لقاو السلعة كيما حبوها، لقاوها كيما يشوفوا فيها في الفيسبوك، مش نعطيكم فيسبوك زي تلقايها زي اخر. سلعه ما شاء الله، تقولوا الله يبارك. هذا موديل اخر تاع l'ensemble، voilà، عقب لهم les couleurs تاع فيه ال vert، هذا تاع les volants هذا، ها شفتوه قوي ثاني الله يبارك، ها قوي بالبزاف، فيه les couleurs ثاني ملاح. هاي بارطاجيونا live ال maximum. هاي اليوم ان شاء الله toujours الرابحه، اليوم ان شاء الله ثاني نديكلاريو الربحه تاع ال live اللي فات، ونزيدو غدوه ان شاء الله نديكلاريو الربحه تاع ال live اللي راح تبارطاجي اليوم. هادو les ensembles ال prix تاعهم راهم 290 الف يا اخي، super qualité، فيها ال rose فيها l'orange. شو الله يبارك les couleurs و les modèles تتمتعي، rose bonbon، orange، bleu roi، noir، حاضرين les couleurs كل. زيد روحنا ال uni girl، هذا ensemble اخر، هذا فرنسي خواتاتنا مش تاع ترك. هاتوا له الله يبارك ثاني l'uni girl. موديلات اللي راهم يدخلون خواتاتنا الله يبارك، سلعه واو الله يبارك، ربي يحفظ اختي العزيزه، مرحبا بك. هاي uni girl، سلعه نظيفة اختي، تلبسي وتتقلشي وسومه و qualité، وانا دورناها qualité بزاف. la taille تاعها ب la référence تاعها، شوف الله يبارك ال tissu تاعها واقف، فيها noir فيها les couleurs كل. اختي تتقلشي، كي نقول لك تتمتعي تتمتعي ب la qualité، وكي تشوفيها توالك حاجة اخرى، تمسي qualité تاعها وتشوف الله يبارك. وكاين هذا ثاني علامة طليان، هذا ايطالي، تقوله الله يبارك، تقوله الله يبارك. شوف الموديل، تقوله الله يبارك، شو الله يبارك روعه. يجي فيه حزام، شفتوه يجي فيه un حزام، ويجي سروال large خواتاتنا. شو les couleurs الله يبارك، هذا حبه محلولة. voilà هاو les devants عبدو، شفتوا كيفاه يجي خواتاتنا. السلعة هذه اكلكم تلقاوها غدوه الجمعه، نحلوا ورا الصلاة. اللي راهم يسقسيو غدوه نخدموا، رانا نخدموا، مطالب من الزبائن برانيه يجيونا بزاف، الله غالب لازم نحلوا لهم les clients تاعنا. رانا الجمعة ان شاء الله ورا الصلاة تلقاونا حلينا باذن الله. مرحبا بكم 58 ولايه، اصرار من الزبائن. voilà صحيت، هذه ال noir تاعو تقتل. موديلات الله يبارك، تتقلشي وتتمتعي وتبيشي عند شركة بروموت. voilà شوف الله يبارك، ذوك روحوا الموديل هذا يجي الشميزي تاعو fleuri. كي قلت لكم غدوه live سلعه جديده، غدوه live سلعه جديده، كل يومين live خواتاتنا. هذه شكفاه يجي سروالها uni وهي الله يبارك fleuri من الفوق، قلت له الله يبارك. وهذه تجي courte على الاخرى، شتوها اي مخلطه شويه، موديلات بزاف، كون تجيك مني بتبان. صحيت، هذا موديل زيد نحي لهم السروال تاعو باه يبان. صحيت، هذيك هاي اللي راك لهازها برك، هاي كيف. صحيت، هذه تجي الله يبارك سروالها large يا اخي، والشميزي تجي شوية courte، تما كان اللي تحب الشميزي liquette يعني c'est-à-dire courte، وكاين اللي تحب ال liquette طويله. normalement يبان الموديل يا اخي خواتاتنا. هاتوا له الله يبارك موديلات تتمتعي وتتقلشي، شو الله يبارك qualité علامة علامه. هز لهم les couleurs. صحيح، دوك نعقبوكم les couleurs. هاي ال partage وال partage وال partage. voilà موديلات ما شاء الله، تله الله يبارك. هاتولهي تتقلشي. هذه تجي couleur تاع السروال نفس la couleur تاع la liquette، يجي للزوج تما fleuri يا اخي. شتو ال design جديد مش يعني fleuri. هاتوله الله يبارك فيها ال vert وفيها هذيك ال rose bonbon. تولهو couleur ات نسيك في couleur ات تاع les ensembles. وعلى بالكم قداه انا مديرهم ال prix، رانا مديرهم super promotion. على بالكم قداه؟ غير ب 340 الف. راكم تشوفوا ال prix واللي من هي 290 هذاك. خلينا ما حكاية اخرى. هاتوله الله يبارك تتقلشي وتتمتعي. هذا موديل اخر، هذا يجي ماهوش محلول، يجي liquette تاعو مسكره يا اخي. وهذا موديل اخر، شو الله يبارك la coupe نوميديا. تولهو كيفاه يجي design تاع la liquette وال pantalon uni. الله يبارك. الي liquette السلعة اللي دخلتنا ما شاء الله تاع les ensembles. واو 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 واو، سلعه بحروني صيافي تتقلشي، والسومه عند برومود غير ب 340 الف. الله يبارك. إي واو، هذا يجي un gilet، هذا دور لي شوف un gilet، شفتوه يجي gilet ويجي البونطالون تاعو. ها ensemble، هذا سروال والجيلي تاعو من فوق le même couleur. صحيت، هاي محلولة الجيلي، شفتو كيفاه يجي؟ الله يبارك روعه. هاتوله الله يبارك design اخر، toujours un gilet وفوقها سروالها. هذا واو واو واو، صدقيني هذا تاع 340 بيناتنا برك خواتاتنا عند برومود. السومه ارض ارض ارض، راكم تشوفوا في ال qualité الله يبارك سوالك غير ب 340 الف. هذا موديل اخر، زيد عقب لي ليش مخلطه normal. شوف les designs بزاف، voilà زيد كمل لي صاحي تفحل. شو الله يبارك الجيلي وسروال تاعها. زيد هذه الزيبر ثاني، ال gilet وال pantalon تاعها. صاحيت، اقلب منهم بعد نعادل. صاحيت، هذه design اخر ثاني تقوله الله يبارك تتمتعي ب 340 عند بروموت. زيد شوف الله يبارك، او جاي الخير او جاي ال partage وال partage وال partage خواتاتنا. j'aime commentaire خلي الناس تستفاد، j'aime commentaire خلي الناس تستفاد، j'aime commentaire و partage. قد تقدري تربحي معانا ensemble تاع 340، 40 من عندنا، هي قسيمه شراء 300,000. معليش تدي ensemble ب 340 وانت يا زاهيه وباهيه. voilà شو الله يبارك، اتوله الله يبارك. زيد خلصنا من ال ensemble، رحنا لهذا الموديل. هذا ثاني ensemble اخر خواتاتنا، سلعه اللي دخلتنا الله يبارك روعه ب les tailles. اللي راهي تحكي على ال ensemble وب les tailles، هذا فيها زوج couleur ات. احكم نشوف هكذا دقيقه، زوج couleur ات، يجي ال pull تاعو شوية court ويجي هذاك من تحت يا اخي صحيت، والبونطالون تاعو يجي pattes d'éléphant وب les tailles خواتاتنا يا اخي صح. هذا يجي 3 pièces ensemble ما شاء الله. هاتوا له la qualité خواتاتنا لينيكار لا ليني. هزي سروال واحد دقيقة عبدو، شوفوه large. شوفوا الله يبارك السلعة خواتاتنا اللي راهي دخلتنا، تولو تتمتعوا تتقلشوا. ها سروالها ساموراي يجي يا اخي طويل و large صح، وعندها هذاك un gilet وعندها الاخرى تاعها هذيك. ثم تقدري واحدة civilisée تلبس غير هذه وسروال بحروني هكذا والله، واللي تحب تزيد لها gilet تاعها زيد لها. او فيه les couleurs يا اخي، فيه ال vert و beige و noir. هذه ال vert توله الله يبارك، ال vert هذه مدايره حالها يا اخي على بالكم vert pistache. اتوله couleur الله يبارك روعه، سلعه ما شاء الله. وهاي noir تاعو 3 pièces خواتاتنا، سلعه فرنسية تتقلشي ماهيش مزروعة عند الحوانت، راهي عندنا uniquement. هذه ثاني ensemble، هذه اللي كانت وعندها سروال هاو ثم هاو معلق وحده صحيح. هذا يجي ensemble deux pièces، هذا ثاني روعه. شفتوه خواتاتي ensemble deux pièces برك، اللي كانت طويلة وسروالها. زيد خلصنا من ايه c'est bon، ها روحنا دوكا منا. هذا l'ensemble محبوب الملايين، خدمناه في رمضان je crois، راهو زاد دخلنا. هذا راهو مداير حاله ثاني خواتاتي، يجي اللي كانت تاعها à rayures صحيت، ويجي سروالها uni bleu nuit. زيد ثاني toujours bleu nuit، وهذه ال vert clair الله يبارك. زيد هذه الباج تقوله الله يبارك les roses تقتل صحيت، les couleurs ما شاء الله. ال noir تقول الله يبارك، ensemble حطها خواتاتنا تقول الله يبارك rose، ها couleur ات ما شاء الله. زيد رحنا لهذا، واو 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 la qualité. شو هذا رايح كلي satiné tissu تاعو، شو الله يبارك تولو بالحزام بونطالون صحيت، وعنده la liquette تاعو تولو ب les boutons، تتقلشي وتتمتعي وتلبسي وحدك. هاتولهي الله يبارك. اللي تحب la livraison ديزلنا ال capture على الموديل نبعثوا لها الولايات. هاتولو les motifs، هم بزاف les motifs تولي واو. واو، motif ينسيك في motif، سلعه تاع l'Europe اخواتاتي. Joli Joli la marque هاي معروفه، Joli Joli la marque هاي معروفة اخواتاتنا. هاي يا اخي صحيت، وماشي سلعه local والله. انا نحكيو غير على d'origine خواتاتنا، نحكيو غير على الاصلي، نحكيو غير على الاصلي. voilà، هاتوا الله يبارك. هذا السروال واللي كتاعو ها روعه الزيت، ها موديلات وكل قوه، الله يبارك. هاتوا لي هذا اللي كاتو سروالها روعه روعه روعه. زيد نعت لهم les couleurs الصحبه. voilà، شو les couleurs قوه، الله يبارك. موديلات ما شاء الله، موديلات ما شاء الله. زيد وشني الاخر؟ زيد دورنا ذوك، نروحوا الموديل الاخر. صاحي تفحل، هذا ثاني راهو حاضر خواتاتنا. voilà، شو jupe، الله يبارك تقتل. ال partage وال partage وال partage خواتاتنا، j'aime، commentaire، ال partage وال partage. شوف الله يبارك. voilà، شوفوا les modèles. jupe راي على بعضها كل ب 150 الف لوريه خواتاتي، ال jupe على بعضها كل ب 150 الف. يا اخي ارحي خلي الناس تلبس، ارحي خلي الناس تلبس. صاحي تفحل. زيد ال bas d'éléphant دخلونا فيه noir وال beige. ال bas d'eph راهو disponible تاع les tailles noir وال beige تاعو ب les tailles تاع ترك. صحيح تمل مليح. السروال هذا، اروح لي سروال تاع اسبانيا، هز les couleurs اللي منا خاطي، واش نديرو به؟ صحيح تعطينا جديد بر، خلينا من السلعة تاع ال live اللي فات. هاي قوه، الله يبارك. سروال، هاو السروال اسبانيا ب les tailles، سلعه اسبانيوليه ب les tailles. هذا دور لي، شوف الله يبارك ال XL وال tissu تاعو، هاتوا له ال tissu تاعو، الله يبارك. على بالكم قد ال prix تاعو؟ رانا مدايرين له super promo 200 الف. فيه ال noir، فيه الباج، فيه toutes les couleurs، tissu خفيف صيفي، الله يبارك. هاتوا له كيفاه رايح le lin كتان، هو ما يشربش كل le lin. tissu تاعو الله يبارك، على بالي بلي راح تتمتعي بال tissu تاعو وتجي تولي تدي les couleurs روعه، وال prix غير 200 الف، خفيف ظريف. زيد روح لنا الجيبا تاع اليوم، الجيبا اللي دخلت لنا تجي طويله، راكم شايفينها وعارفينها، تجي طويله، الله يبارك. شفتوها كيفاه؟ même الطول، حط عليك في الطول عبدو، ها هكذاك صاحي. شوف كيفاه تجي طويله، الله يبارك، روعه. les couleurs فيها noir و blanc، beige وهذيك ال vert pistache. voilà، normalement يتبان لكم السلعة خواتاتنا. هاي ال j'aime وال commentaire وال partage وال partage خواتاتنا، اعطيكم الصحه. صاحي شو الله يبارك الباج، صح jupe تهدر خواتاتي. صح veste classique دخلتنا 290 الف هذه، هاتوا له الله يبارك. جي quatre boutons وجي courte شويه، فيها ال beige و noir برك. دخلتنا اليوم هاي خلاص، دخلناها من قبل وخلاص. هاي عليها طالب كبير، راهي disponible la veste classique هذه. سقمها مليح صاحي الصحبه. شو فيها؟ تجي شوية courte تقتل، عندها coupe الله يبارك روعه. تنظر مع les bas d'éléphant مع les samouraï، تجي تقتل 290 فقط، عنده بروموت. صح دوكا نروحوا les robes، نروحوا لكم دوكا ولا نروحوا les liquettes ومن بعد نخليو les robes؟ هاي les robes خليهم لشتا ال live اللي جاي. خواتاتنا ليكاتات الله يبارك اللي رانا رايحين نعتوهم لكم، قوة ضاربه تاع الصح. هاي هنا la page والله لقيتها، c'est bon. OK، les liquettes اللي دخلونا الله يبارك روعه. بدنا من هنا هذا الموديل الاول. واش اخويا لاباس؟ مليح الحمد لله، عاش قوة تولهي، الله يبارك. الموديل الاول شو يجي؟ صحيت يجي الله يبارك plissé. هذا الموديل الاول، طيش له منا برك من بعد يقلب. صحيت هذا ال modèle ال deuxième. انا نعطيكم في les liquettes خواتاتنا اللي راهم يسقسيو على les liquettes. هاتوا هو شكلها يجي large، تولهو تتمتعي liquette oversize تتمتعي. صحيت هات les couleurs الصحبه، هات هات، خلي تتقلش اختك، خلي تتقلش اختك. اش بدلوا احمد تا les modèles كل وحده حطهم له ثم فوق الروبه يا اخي، كل وحده ب les couleurs تاعها. شو الله يبارك فيها تجي large. هذا ال modèle la couleur deuxième تاع الاول يا اخي. وهذا موديل اخر، هذا ما فيهش les boutons، يجي فيه ال V برك يا اخي، يجي فيه ال V ويجيب les tailles موش standard. خواتاتنا سلعه ما شاء الله. زيت هام les couleurs تاعها مازال هو فيها ثاني ال vert وفيها ال bleu وهذيك ال jaune. c'est bon، c'est ما جبد مول. ذكروا على الموديل الاخر، هذه 290 في اللي كتان هذه. صحيت grande taille، صحيت تطلق ثم برك. صحيت زيت زوج كولارات ثلاث، صحيت تفحل لي. زيد صوتي الاخر، c'est bon c'est bon yes. زيد روح لنا الاخرى، ها هذه ثاني موديل ما شاء الله. هاتوا له خواتاتنا سلعه الله يبارك لي دخلتنا باهيه. هذه فيها les couleurs تولهو، ال tissu تاعها نحكي على ال tissu وعلى qualité، سلعه ايطالية تولهو. normalement يبان الموديل. فيها ثاني trois couleurs خواتاتنا. هذه سلعه ما شاء الله، تلبسي وتتقلشي وتغسلي وتقلبي، تولي الله يبارك. ها ايطالية، نعتي تيكي، نعتي تيكي، يا بامي يروح لهم حتى بلاصة اخرى. هاي سلعه الله يبارك، هاي فرنسا، هاي خشتها المصدر فرنسا، صحيح سلعه الله يبارك روعه. هاي شفتوها made in Italy خواتاتي، وجاية من فرنسا. هاي روعه الله يبارك، ولا ال tissu تاعها ما شاء الله، même les couleurs تاعها الله يبارك روعه روعه روعه. زيت هذا موديل اخر، صحيت هكا زيت ربع، معليش موديل، معليش خليها خليها، طاحت طاحت، صحيت دوك نهزوها. موديل اخر فيه deuxième couleur، صحيت، وال troisième couleur. اعطيك الصحه، هذه اللي كانت تاع les dames خواتاتنا، تجي كتان بارد، صحيت فيها quatrième couleur. زيد روح لنا لهذه، هاتوا له واو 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 ليني جيرل. هذه عندها ceinture خواتاتي، صحيت فيها هذيك الباج وفيها هذيك ال vert pistache وب les tailles، وفيها هذه الموف وفيها noir، ومازالت ال blanc تاعها. normalement يبان لكم الموديل اللي كات الله يبارك روعه. صحيح زيد روح لنا الموديل هذا راهو disponible فيه trois couleurs، صحيت ليلي كات الله يبارك هايلين قوة ولا الله يبارك. شوف زيد زوج ثلاثة صحيت أربعة، ال prix تاعها اللي كانت هذه 290 فقط عند برومود. زيد voilà هذه ثاني 290 فقط عند برومود. la liquette tissu qualité يا معليش. زيد روحنا الموديل اخر هذا اش بدلو، صحيت حمد زيد اش بدلو وزينو عاونو ومن بعد نقلبو. هذا 290 ثاني الله يبارك، tissu تاعها satiné في الساتان قوة، فيها زوج كولارات تبارك يا اخي. زيد اش بدلو لي ليكات الله يبارك، تتقلشي وتتمتعي في الساتان ثاني satiné رقيقه قوة الله يبارك. زيد فيها trois couleurs 290 برك toujours. زيد رحنا لهذه روعه ثاني، فيها ال blanc وفيها الباج وفيها ال noir، تقول الله يبارك سلعه تاع الترك قوة صاحي تفحل. مازالت ال vert تاعها، هذه هي ال vert voilà. normalement يبان لكم دوكا لي ليكات. زيد رحنا لهذه ساتان عبدو، من هي ليكات، صحيح معليش معليش. هذه فيها غير كولاره برك، دخلتنا كولاره برك. وهذا ثاني دخلنا موديل كولاره فريدة يا اخي خواتاتي. سلعه تاع لي ليكات الله يبارك روعه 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 يا اخي. هذو الموديلات تاع لي ليكات c'est bon، انا نعتنا لكم دوك ليكاتات خواتاتنا. مازلنا ان شاء الله ال live تاع les pantalons، ومن بعد ان شاء الله نديرو لكم ال live تاع les robes. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.